النهاردة هنتكلم عن السبروتينز. البرمجة في حد ذاتها معناها اني اكسر التاسك الكبيرة الرئيسية المهمة الرئيسية لعدة مهام فرعية او مهام اصغر منها، وابدأ كل مهمة ابين اجراءاتها وخطواتها واحدة واحدة. يبقى لما اجي اقسم مين جوب هقسمها للخطوات واحدة واحدة بتاعة الصنع بتاعتها، كأني بالظبط زي المثال اللي شايفينه قدامنا. لو انا عايزه اعمل كوبايه شاي يبقى انا هحضر ايه وهحضر ايه وهحضر ايه والمكونات كلها، وبعدين هعمل لهم هخلطهم ببعض وهكذا. هي كل الفكره ان انا مهمه رئيسيه عندي بقسمها لمهام فرعيه اقل منها، علشان بس هي نوع من انواع التنظيم وترتيب التفكير. طيب السب روتين بقى ايه هو؟ السب روتين جزء من البرنامج ليه اسم زيه زي الفاريبل بالظبط، بيحتوي على مش بيانات بقى، مش داتا زي الفاريبل، ولكن بيحتوي على كود، سطور من الكود او اوامر برمجة بيكتبها المبرمج علشان تؤدي وظيفة ما. وعايزين نقول برضو ان السب روتين نوعين، في الفانكشنز والبروسيدور، دول يعني حاجة مشهورة جدا، وفي فرق ما بينهم طبعا. ان الفانكشن بتعود، يعني انا ناديت مثلا الفانكشن اللي اسمها كذا، الفانكشن دي هتعمل لي مهمة معينة وتريتيرن فاليو، ترجع بقيمة معينة، قيمة حسبة، قيمة لوجيك اتحسب او اتعمل بناء على معطيات معينة. المهم ان هي بترجع لي بقيمة معينة. لكن البروسيدور مجرد اني بنفذ خطوات اتنفذت خلصت، يبقى كده الجزء من البرنامج ده انتهى. هناخد برضو مثال توضيحي اكتر. لو انا بحسب الراتب بتاع عامل، انا هعمل فانكشن اسمها حساب المرتبات مثلا. الفانكشن دي هتاخد الثوابت والمتغيرات بتاعه الدخل تحسبها وبكود العامل دوت مثلا، وفي الاخر ترجع لي بقيمة السالري بتاعه بعد الاستقطاعات وبعد كل الحسابات اللي تمت. يبقى انا كل ما اجي احسب راتب العامل ابعت لها الاساسيات والارقام الخاصه بالعامل دوت، وهي تحسب بناء عليها، وفي الاخر ترجع لي بقيمه اللي هي قيمه الراتب دوت. دي كده فانكشن بقول انه راتب العامل الفلاني ايكوال اسم الفانكشن اللي هي بقى ساعتها هتروح تتحسب وترجع بقيمه. هنا البروسيدور ما بيحصلش فيه كده. البروسيدور مثلا عايزه ارسم على الشاشه دايره، مربع، ليها خطوات معينه في البرمجه، فبقول بنادي على الفانكشن بس بكتبها كأن هي دي الامر. اسم البروسيدور هيبقى هو الامر اللي انا بناديه، يتكتب يروح للمكان اللي متخزن فيه سطور الكود الخاصة بالجزئية دي، ويبدأ ينفذ الأوامر اللي جواه واحد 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 لغاية لما يخلص، وبعد كده يرجع لمكان الندى بتاع البروسيدور. لكن ما بيرجعش بأي قيمة تاني، بيكمل البرنامج بعدها على طول. الفانكشنز تكوينها شكله عامل ازاي؟ بيبقى بعرف الاول هي هترجع قيمة عبارة عن نوع ايه، رقم متغير، حاجة true او false، real او boolean، وبعدين بقول ان الفانكشن دي اسمها كذا، وبتاخد معاملات بكتبها بين قوسين، وبعدين ببدأ في ان انا ارسم زي ما هو باين هنا الاقواس او بداية ونهاية. دي تتوقف على اللغة اللي انا بستخدمها، بداية ونهاية الفقرة بتاعة الكود، وببدأ احط الاوامر واحد ورا واحد. وفي اخر سطر خالص في الفانكشن لازم الاقي السطر دوت اللي لو ما حطيتوش الكومبايلر بتديني ايرور، اللي هو الريتيرن فاليو، ريتيرن واسم المتغير اللي اتحسب هنا اللي هي هتعود بقيمته. الجزء اللي فوق دوت عبارة عن الديفينيشن بتاعة الفانكشن او تعريفها. الجزء اللي بعده اللي بين الاقواس هو البادي بتاع الفانكشن اللي هيتنفذ فعلا في اثناء التنفيذ. وفي جزء تالت بس هو بعيدا عن الاستراكشر بتاع الفانكشن، الكول بقى ده مكان النداء بتاع الفانكشن. نكمل كلامنا عن الفانكشن برضو. الفانكشن نوعين، اي لغة برمجة لازم بتسبورت النوعين دول. اولا اليوزر ديفايند فانكشن، المبرمج اللي بيعرفها وهو اللي بيحط لها تفاصيل خط سيرها عامل ازاي وتفاصيل تنفيذها.
وفي البيلت ان فانكشن اللي موجوده اوريدي جوه اللغه اللي انا بستخدمها، ومش محتاجه بقى كل ما احسبها ان انا ادور على خطواتها، اللي هي الحاجات الاساسيه اللي كل الناس ممكن تحتاج ليها. examples اهي على البيلت ان فانكشنز. كلير سكرين دي عشان تمسح الشاشه قدامي، تشيل منها اي كتابه يعني موجوده اثناء تشغيل البرنامج. السكوير روت بتحسب الجذر التربيعي. البرنت اف اللي بتطبع على الشاشه مخرج معين، وهكذا.